لوين طالع عبالكم تسافروا سوا؟ اوه، وين عبالنا نسافر سوا؟ هيدي حتوقع في كثير محلات. كثير. يلا نقوا شيء على السريع، اول destination طالع عبالكم صار لكم فترة بتحكوا فيها. كتبت دغري. هي خلصت. ايه okay. اوفر وحده، اوفر وحده. Yes. مكسيكو، مكسيك، wow. والله. كارين. Okay. انت حامل بالشهر الرابع. مزبوط. شو جنس المولود اللي جاي؟ بكتب لك اياها. انت والشيخ سامي. لا بس هذا هو اكيد مش حزوره، بيعرف يعني شو. تفضلي. بنوت. الف مبروك جويس، رح يكون عندها اخت صغيرة وان شاء الله خلاصك على السلامة. شو اسم اخر فيلم حضرتوه سوا؟ شو كان اسمه؟ ايه ايه ايه. هلا شو؟ هتكون حاضره لحالك. Au ciné. والله. جوكر. نعرفك بتحب الطبخ اللبناني. نعرفك بنحب إيه. بتحب الطبخ اللبناني. إيه. شو اكلتك المفضلة يلي بتعملها احسن شيء كريم بالبيت؟ كريم. عيني هيدي. لبناني. لبناني او لبناني. كل شيء لبناني، طبخ لبناني. بس ما كثير بطبخ لبناني. بس عملتي لي مرة شيء كثير طيب. ايه بس شو؟ ايه يلا اكتبوا هلا. لحظة، جايين تنقلوا من بعض ولا جايين تلعبوا؟ بس ان شاء الله تتذكري شو عملتي لي. فريكه؟ No، العدس. عدس. في عدس. قراب عن بعض. ولا فريكي ايه. عملت لي بس فريكه بدك كثير لك طيب. شغله. لا. بتكون عامله عدس ومفكره فريكه. سعيد. 6-5. مكمل. طالما هي عم تحبل بحط الارقام اللي بده اياه. السؤال الاخير.